ازيكم؟ ايه الاخبار؟ في الحلقه دي هشارك معاكم اهم 5 بريسيتس على برنامج اللايت روم بستخدمهم بقالي كتير قوي الفتره دي على صوري، وهقول لك في الاخر ازاي تحملهم بشكل مجاني عشان يشتغلوا معاك على برنامج لايت روم كلاسيك على الكمبيوتر، وكمان يشتغلوا معاك على الموبايل. فتاكد ان انت تتفرج عليا للاخر، ويلا بينا نبدا الحلقه. طيب انا فاتح دلوقتي 5 صور قدامكم ومطبق عليهم على كل صوره بريسيت مختلف، ودول الخمس بريسيتس اللي انا دايما بستخدمهم الايام دي في شغلي. وبالمناسبه بما اننا بنحاول دايما نتعلم الصح، الفلاتر دي ما اسمهاش فلاتر، اسمها بريسيت. لايت روم بريسيت، مش الفلتر ده حاجه تانية خالص. المهم خلينا نبدا مع اول بريسيت، واول بريسيت عندنا اسمه فوجي استيا. ومهمه البريسيت ده ان هو يديك اللوك بتاع الفوجي فيلم القديم، بالاضافه ان هو يدي كاست لون ازرق بحيث ان هو يبان لك زي ما انت شايف في الصوره دي. خلينا اجيب لكم بيفور وافتر. ده بيفور قبل الصوره ما يتحط عليها البريسيت، وده بعد ما اتحط عليها البريسيت. بالاضافه ان انا زودت شويه حاجات، زي ان انا زودت شويه اكسبوجر وعليت شويه، او محتاج ان انا اعلي هنا في الشادوز عشان المناطق الضلمه دي تكون منوره بشكل اكتر. هنا اعتمد في البريسيتس ده على الكالر ميكسر والتون كيرف، ان هو عمل الاس كيرف زي ما انتم شايفين على كل الار جي بي واللايت. ومش هتلاقيه عمل اي حاجه في قائمه الكالر جريدنج، لان هو عمل كالر جريدنج باستخدام الكيرف تون. نقدر نعمل ايه في البريسيت ده كمان مختلف؟ ان انا اقدر اشفت التمبريتشر، اخليه دافي شويه، هيديني لوك تاني اكنك مثلا الجو تراب او حاجه زي كده. ولكن البريسيت عموما نازل بالكاست اللي لونه ازرق الجميل ده، وتقدر كمان تزود شويه الكونتراست لو محتاج. وبالنسبه لك الصوره دي كده خلصت. البريسيت ده هينفعك جدا جدا لو انت عندك صور لاندسكيب فيها بحر او سماء. نيجي للبريسيت الاخر وهو اسمه النوستالجيا. والبريسيت ده انا بحبه بشكل رهيب، هو بيديك روح النوستالجيا والقديمه كده. تعال نشوف بيفور وافتر في الصوره دي. ده بيفور وافتر، بيفور وافتر. تحس ان البريسيت ده ليه لوك معين انت محتاج تطلعه، ان هو مثلا حد ماشي في شارع فيه بيوت قديمه والكلام ده كله. التون بتاع البريسيت مايل للماجنتا او اللون البيربل. يعني هتلاقي كمان ان الشخص اللي عامل البريسيت بالمناسبه اسمه ميتش لالي، وده راجل قوي جدا في برنامج اللايت روم. ممكن هو ده اسمه هو مكتوب اهو، ممكن تبقى تسرش عليه هتلاقي الحاجات دي جامده جدا، بيعمل فيديوهات حلوه قوي. هو حاطط هنا كمان جرين باماونت 35. الجرين ده اللي هو النقط اللي بقى موجوده في الصوره، تقدر تشيلها بكل سهوله، اللي انت تخليه صفر لو مش عاجبك الجرين في الصور. لو بصينا على التون كيرف هتلاقي ان هو عامل اس كيرف في التون العادي او اللي هو بتاع اللايت، ومش عامل اي حاجه في الار جي بي تون كيرف. ولكن هو عمل كلر جريدنج باستخدام الكلر جريدنج بانل، وده لو اثبت لنا حاجه، اثبت لنا ان احنا مش لازم نشتغل على كل البانلز. احنا ممكن نعمل كلر جريدنج باستخدام التون كيرف بس، او الكلر جريدنج بس، او كمان الكلر ميكسر بس، اللي هنشوفه ممكن في لوكات تانية من البريسيتس. هو زود لي في الشادوز والهايلايت لون واحد عشان يبقى التدريجه زي ما انت شايفها. كل اللي انا اقدر ان انا اعمله ان انا ممكن برضو ازود شويه في الاكسبوجر وعلي شويه الوايت، لان هو البريسيتس كان نازل عندي الوايت بتاعه كده، ولكن انا حبيت ان انا اعليه شويه. هينفعك جدا البريسيتس ده لو عايز تدي اللوك النوستالجيا او القديم على صور مثلا متصوره في اماكن اثريه او قديمه. وده الفلتر الثاني او البريسيت الثاني. البريسيت الثالث بقى هو حاجه كده محببه الى قلبي، واسمه دونز. لو انتوا عارفين ان في فيلم لسه نازل قريب وكان في جزء منه قبل كده قديم اسمه دون، والفيلم ده كله متصور في الصحراء ومدي اللوك الاصفر. فبالنسبه لي اي صوره فيها صحراء، يعني ده الصوره اللي قبل كده قبل البيفور، يعني صوره متصوره بصحراء وراك باك جراوند اصفر علشان الشمس عامله فلير على العدسه، لو طبقت البريسيت اللي اسمه دونز ده هيبقى شكل الصوره بتاعتك. اي حاجه متصوره في لوك اصفر او لوك في صحراء، البريسيت ده هيبقى ممتاز. اللي انا عملته بس ان انا ظبطت شويه في التمبريتشر وزودت شويه في الاكسبوجر. انا ممكن نظبطها هنا، ان انا هحتاج ازود بس الشادوز ماشي، وانزل على التون كيرف، امسك هنا الشادوز اللي في تون كيرف عشان الايد هنا سودة قوي، هفتح شويه الايد. ده اقصى حاجه ممكن اعملها في اللوك بتاع دون، او اللوك اللي هو الاصفر الفانتج اللي مليان شادوز وكونتراست. وده كان البريسيت رقم 3. البريسيت الرابع اسمه بول ساين. عموما هو ده مش بريسيت، ده عباره عن بروفايل اهو. بروفايل اسمه لما تطبقه في قائمه البريسيتس، لما تدوس على بول اند ساين
هيطلع لك ان هو بروفايل مش بريسيتس. طب ايه الفرق اصلا بين البروفايل والبريسيتس؟ خلينا نشبه الموضوع ان البريسيتس ده عباره عن اديت معمول محفوظ وانت بتطبقه، اما البروفايل عباره عن فلتر اكن زي الانستجرام والتيك توك والحاجات دي بتضيف فلتر. لما بتضيف الفلتر ده على الصوره مش بيحرك لك او بيزود لك اي حاجه من الاعدادات بتاعه اللايت روم. هو هنا مسيفه بعد ما عدل، يعني هو حط البروفايل بعد كده عدل بعد كده سيفه لك از بريسيت. ولكن لو تعالى مثلا نجرب ان احنا نروح نعمل ريسيت ونختار اي بروفايل من هنا، ولو يكن مثلا البروفايل ده او البروفايل ده، ودوست عليه بعد كده دوست كلوز، هتلاقي ان هو ما طبقش اي حاجه في الاعدادات. هنا الاعداد كلها مفيش حد قرب لها. ليه؟ لان ده عباره عن فلتر، اللي هو حاجه اضافيه بتحطها كده على الصوره بتاعتك، عكس البريسيتس اللي هو عباره عن اديتنج. نرجع ريسيت ونختار البريسيت بتاعنا اللي هو هينزل از بروفايل، وهنا الاعدادات اللي متحركه دي اعدادات صاحب البروفايل هو عملها وسيف البروفايل ده از بريسيت، عشان كده باين ان في حاجات متغيره. طيب ايه المختلف؟ انت ممكن تعمل هنا في الاماونت تزود او تنقص كميه البروفايل او قوه البروفايل. يعني كده صوره لو عملت كده تحس ان هو بريسيت مختلف، لو عملت كده تحس ان البريسيت بقى مختلف اكتر، لو عملت كده هيبقى البريسيت مختلف اكتر، وهكذا. انت ظبطه على الاماونت اللي انت محتاجه وبالنسبه لك البريسيت كده ظبط. خامس بريسيت معانا هو خاص بالصور اللي انت مصورها جوه استوديو، وهو اسمه استوديو فيلم، وده التطبيق بتاعه او شكل البريسيت عندنا. دي صوره متصوره جوه في الاستوديو عندي، انا ما عملتش اي حاجه ان انا حطيت البريسيت. يعني تعالوا نشوف بيفور، ده بيفور صوره متصوره كده كويس. انا عايز ادي كونتراست او حياه للصوره، بحط عليها البريسيتس وازود شويه اللي انا اي نواقص اهو. بيفور افتر، بيفور ده افتر، بيفور افتر، بيفور افتر. اداني برضو اللوك الفينتج شويه الكونتراستي، مع اضافه شويه حياه للصوره، ان هو زود لي الالوان وخلاها وورم اكتر. وانا مش هحتاج اكتر من كده في الصوره دي. هخش بقى بعد كده على مرحله الحنتفه زي ما بيقولوا على برنامج فوتوشوب، وابدا اظبط بقى الوش واعمل فريكوينسي سيبريشن والكلام ده كله. ولكن على اللايت روم انا بالنسبه لي كده خلصت. بس كده دول كانوا اكتر 5 لايت روم بريسيت او فلاتر ايا كان المسمى انا بستخدمهم الفتره دي. طيب هتقدر تنزل البريسيتس دول ازاي؟ عن طريق اللينك اللي موجود في الديسكريبشن، ده اللينك بتاع القناه بتاع التليجرام بتاعتي. اول ما تخش عليه هتلاقي الداونلود لينك معمول في بين كومنت او ثابت كده. وبعد ما تنزل البريسيتس هتلاقيهم هم 5 اهو، 5 بريسيتس. لو عايز تضيفهم على برنامج اللايت روم هتروح على اللايت روم كلاسيك، هتدوس علامه البلس دي، بعد كده تعمل امبورت بريسيتس، تروح على مكان البريسيتس بتاعتك، سيلكت، بعد كده تعمل امبورت. طب فرضا انت عايز تشغلهم على الموبايل، هتروح مثلا على الصوره دي انت عايز البريسيت ده، كليك يمين، اكسبورت تو دي ان جي، تختار المكان اللي انت عايز تسيب فيها الصوره دي، مثلا ديسكتوب، وتقول له سيلكت فولدر. هتلاقي الصوره هي متسيفه اس دي ان جي، هتاخدها تحطها على الموبايل وتفتحها على برنامج اللايت روم. هتلاقي الايديت ده معمول في الصوره، هتعمل كوبي للايديت ده وتحطه بيست على اي صوره ثانيه، بعد كده تكريت بريسيتس. وبس كده ده كان كل اللي في الحلقه النهارده. اتمنى تكون استفدت وعجبتك فكره الحلقه، ان احنا ممكن نعمل حلقات من دي كتير لو انتوا عايزين. ما تنساش ان انا عامل كورس احترافي عن تعليم برنامج اللايت روم والفوتوشوب من الصفر احتراف. هتلاقي طبعا لينك الكورس في الديسكريبشن، وفي كمان كود خاص من اي حد بيتابعني على اليوتيوب. بس كده اتمنى تكون استفدت. اشوفك الحلقه الجايه، سلام.